يا صباح الخيرات، يسعد صباحكم دايما بكل خير يا رب. النهارده هنعمل وصفه، ايوه انا عارفه انها اتعملت كتير، بس عايزه اقولك انا بجدد لك الافكار وبديكي طريقه سريعه للشغل. لما بلاقي طريقه اسرع بقول عليها. النهارده هنعمل وصفه، وكمان عشان سلاح المقاطعه احنا بنقطع اي حاجه جايه من بره ما احناش عارفينها، مجهوله المصدر. يلا نعمل اكله حلوه ولادنا بيحبوها وان شاء الله تعجبكم. في البداية اشتريت نص كيلو كبدة فراخ. ساعات الراجل بيقول لي لا تاخدي كبد وقوانص، فعادي شيلي القوانص نعملها مرة تانية وناخد النص كيلو كبد. قبل ما اقطع الكبدة على البلانشة قطعت الفلفل الاول وشيلته، عشان طبعا انتوا عارفين ما ينفعش ان انا اقطع على البلانشة اي لحوم او سمك او كده وبعدين اقطع عليها خضار، فقلت اخد الفلفل الاول. دول قرن رومي وقرن حامي وقرن فلفل احمر. طبعا عايزه اقولك دي كلها حسب الرغبه، بس الحته الحامي بتفرق معايا في الطعم كتير. حاجه بسيطه، الناس معدتها تعبانه مش عايزه حامي خلاص بلاش منه. قطعت كله مكعبات صغيره زي ما انت شايفه. هشيله في طبق وهبدأ اجيب الكبدة، وركزي لان تقطيع الكبدة الفراخ مهم جدا، طريقة التقطيع والتنظيف بتاعها عشان هتفرق معانا. لو في حرف كده في سن دم او شغط هنشيله. الكبدة بتبقى فصين، فص رقيق وفص تخين. الفص تخين هنفصله من النص بالسكينة كده طرنشين. هنشيل الحتة اللي فيها الوعاء الدموي ونبدأ نقطع شرايح اهو. شايفة الشرايح بالعرض كده عشان تبقى متماسكة. وادي الحتة التانية برضو اللي انا قطعتها اهي شرايح بالعرض. لو عايزة تشوفي تاني ازاي بفصل الفصين، ده الفص التخين اهو من الناحية المحملة اوي دي، وبشقه بالسكينة 2 وبالراحة عشان ايدك شقة كده وتدوريها تسحبيها لفوق. اي شايفة الوعاء الدموي ده اللي انا هرفعه بحرف السكين، لان هو ده اكتر حاجة بيديني ريحة زفارة مش حلوة جدا في الكبدة. انا بتكلم على كبدة الفراخ، لان الاوعية دي بيبقى الجزار شايلها في الكبدة الكندوز او البتلو. وهقطع شرايح صغيرة زي الكبدة اللي بتجيبيها من بره بتاعة العربيات، السندوتشات يعني بتبقى متقطعة شرايح صغيرة، بس التانية بتبقى كبدة مستوردة. قلة دي عارفين ايه مصدر. قطعت الكبدة كلها وجهزت كل حاجة. عندي طاسة هحط فيها معلقة توم مفرومة كبيرة. بحبح ايدك في التوم شوية لانه بيديني ريحة وطعم بيغطي على اي حاجة تانية. هحط معلقة توم مفرومة، ثواني بس بجيبها اهي. اهي التوم ده يا جماعة من اللي متخزن في الفريزر مفروم كده، والله تحفة يعني. يا دوب بس التوم ريحته تطلع كده وهبدأ انزل بالكبدة. الطاسة تكون كبيرة، كمية الزيت كتيرة، ما تخافيش احنا مش هناكله، احنا هنطلع منه الكبدة وهنسيب الزيت في الاخر يعني، بس عشان يسويها بسرعة وفي نفس الوقت ما تتسلخش وتنهري وتبقى عجينة منه. هتقلبي بمعلقة سيليكون كده، مش تقليب يعني، استني عليها شوية لما تفصل من الطاسة. ادي الفلفل اللي احنا مقطعينه. في تركاية صغيرة جدا بتفرق معايا 180 درجة هقولك عليها واحنا شغالين. حطيت الملح والفلفل الاسمر بتاعي، وممكن تحطي سنة كزبرة ناشفة، بس مش هي دي التركاية، لسه التركاية هقولك عليها. تديني طعم حلو قوي قوي للسندوتشات. هتقلبي كويس قوي لحد ما تحسي بصي انها نشفت. شايفه لونها فاتح وجميل ازاي؟ شايفاها قطع استني، القطعه دي كبيره هقطعها حتتين واجيبها. شايفه القطع السلايز اللي احنا عاملينها ما اتهرتش. ناس كتير لما بتعمل الكبده بتتهري منها. بتتهري ليه؟ لانها بتحط الكبده سليمه. لما انا قطعتها وحطيتها في كميه زيت كويسه كده، يعني ده فنجان زيت يا جماعه، بس نفتكروا كميه كويسه ان انا بقليها يعني. بس عموما اي كبده بتحبي تعمليها كده ما تديهاش زيت قليل. وفي الاخر احنا مش هناكل الزيت ده، احنا هنرفع منه الكبده بتاعتنا ونعبي سندوتشات، والزيت الباقي بقى خلاص يعني. قلبي كويس جدا. بصي اهو هتسيبها تنشف شويه، بس في اضافه تريكه اللي انا هقولك عليها اهي. دي عصير ليمونه اهو، بس كده بنطفي بيه بقى. يا دوب عصير الليمونه ده يلف لفتين 3 كده في الطاسه وهنطفي خلاص. الكبده بتاعتنا جهزت تحفه. عايزه تنشفيها اكتر من كده انت حر، بس هي كده حلوه قوي، لونها فاتح بيبرق بيلمع كده تحفه.
هنبدأ نعبي. وعدي بقى النص كيلو كبدة عمل لي قد ايه سندوتشات، بجد والله العظيم تحفة وطعمها حلو جدا. هتعدي معايا السندوتشات ولا مش هتعدي معايا؟ شايفة الزيتون والليمون اللي هناك ده اللي احنا عاملينه سوا مع بعض هنا في القناة؟ والله العظيم يعني انا بقول لكم على حاجات صغيرة بتفرق معاكم في الشغل جدا، حاجات تخلي الحاجة محتفظة بلونها زي الزيتون كده، شايفين لونه فاتح بيبرق ازاي، الليمون ريحته مجنناني وانا شغالة بس مش هاكل دلوقتي. عبيت كتير انصاص، ادي نص 2 3 4، على فكرة ده الفينو اللي من الحجم الكبير مش الصغير. وزي ما انتي شايفة معبية كمية حلوة قوي في السندوتشات اهو، عمالين نزود اهو. عدي بقى انتي احسن انا ايه اقرب لك الكاميرا تعدي عشان انا تعبت من العدد. المهم ان الاكلة كفت اسرتي، لو انتي وجوزك ومعاكي ولدين بنتين ولد وبنت، يعني 4 افراد هيكفيكي كويس جدا الغدا ده. تقريبا كل واحد هياخد حوالي رغيف فينو بحاله مع شوية بطاطس محمرة بتمشي الدنيا، والبطاطس موجودة في خزين البيت عادي. شايفة الساندوتش عامل ازاي مليان على اخره، مش زي اللي بنجيبه من بره بتاع صباع بقسماط معبينه حتتين كبدة والباقي كله فلفل. شايفة الالوان اهي، يعني شكلها يفتح النفس. انا بالنسبة لي كده ده شكلها يفتح النفس. حطي حتة فلفل حامي، يلا حطي زودي طيب ده كان الغدا بتاعنا النهاردة مع المخللات وتسطين بطاطس محمرين، وخلصت القصة على كده. كل اللي انا غرمته ب5 جنيه فينو. و انا مش عارفة النص كبد وقوانص بكام الحقيقة، لان انا كنت جايبة حاجات كتيرة معاها، بس بتمنى تكون الفكرة عجبتكم، بتمنى تجربوها بالطريقة دي وان شاء الله هتعجبكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.